Il faut لازمك تقمر على الحصان الرابح, pas sur un tocard. وشنو هو الحصان الرابح؟ هو العقل. شوف, en 10 ans نعيط انا المسؤول على البنك الدولي و n'importe quel اي حاجة دوليه, قول مش تفرجوا في التعليم في تونس, تسلفونا فلوس ولا ما تسلفوناش؟ يقول لك نسلفوكم. لانه شوف, لانه اللي شوف اللي انه يخدم في خدمة باهيه, البنكه تعطيه الفلوس. نحن نحضروا لهم في جيل متاع اولاد جنون هكا ولا codage, informatique, maths, physique, فن, sport, كل شيء. يعطيوك الفلوس ونحن نقول لهم نحن منش اعداء حتى حد, ما عندنا حتى عدو. العدو الوحيد لشعب تونس هو الفقر, non, هو الجهل, والجهل وفي الاخر الفقر. انا نخير روحي ولادي مثقفين خير من ولادي شبعانين كالسعوديين وما ينتجوا حتى شيء, وكالقطريين ما ينتجوا حتى شيء. نحب ولادي معبين في مخاخهم وشبعانين شوية في كريشاتهم, تو يكبروا ويوليوا رجال ويكبروا ويوليوا نساء. Le meilleur investissement, c'est l'enseignement.